هذه قصيدة في معركة بدر. صلوا على رسول الله. اللهم صل على أقول الله يا من خلق حواء وابونا آدم فرد الصمد جمع من في الكون يرجونه النصر منك وجمع الرأي لا تقسم ما الناس لا حد يبى يرقع يشطونه يا اللي تجاهل بدينك ليش ما تندم وتتوب لله قبل اللي حتعطونه قبلك رجاجيل ضحت وانت ما تعلم بالمال والدم لأجل الدين يعلون هبطال وين انت منهم يا قليل الهم فكر بدنيا ودينك ما تهمونه ما تعلم من بعظيم الشان يسألهم ماذا عملتوا لديني يوم يلقونه في معركة بدر خاضوها وشال الدم كم راس مجرم من اكتافه يجبونه 17 يوم شهر الصوم محسبهم ثاني سنة بعد ما هاجر يعدونه والصيام والحر كأنه نار يتلهجم والزاد ما عاد يوجد ما يذوقونه لكن همم عالية والدين غايتهم وحب الله ومحمد يحبونه لكن همم عالية والدين غايتهم وحب الله ومحمد يحبونه 3 مايه على 14 مسلم بقيات المصطفى وابطال مضمونه بقابل 1000 من كم من بطل مجرم من كل صنديد من مكة يعدونه طبل الرجوج يقبلوا به أول المقدم واهل البيارق والجامل يشلونه بالكبر والصخر يا ابو جهل يتكلم يبو محمد وهذا الدين ينهونه وتقارب الشوف ونجو السماء كتم من كثرة العج غصبا هم يشوفونه والمصطفى خاطب الابطال يسألهم شيروا علي رايكم واللي تريدونه ابو بكر وعمر مع المقداد لا تهتم معك رجاجيل حوض الموت يردونه قال شيروا علي قصده الانصار يسمعهم لأن عهدهم في المدينة بس يحمونه قف السعد من أسود الغاب وتهمهم وزعق وثار الغضب والموت بعيونه قال أنت الرسول اعترفنا بكلك نقسم له خلص البحر ما حد قرب من دونه قال أنت الرسول اعترفنا بكلك نقسم له خلص البحر ما حد قرب من دونه ولا البرك الغماد إنا معك نقدم تفديك الأرواح والأولاد والمونه لعلك ترى ما يريحك يوم نلقاهم الموت عند اللقاء ربعي يحبونه وزال هم الحبيب وارتاح وتنسم ودعا لهم بالثبات والنصر يرجونه بعد ادعاء الاستجابة والقني فردم وهل مزنه عليهم يوم يدعونه قوالهم الأرض والكرب انجلا والهم وان القوالب ملئ والعد يردونه والأسود أقسم يرد والحوضهم يهدم حتى ولو ذاك كاس الموت من دونه التقى حمزة أسد الله ما يهزم وده ضربات حتى طاح من دونه وعتبه وشيبه ربيعه والوليد أقدم هل من مبارزنا منكم تعدونه وخرج عبيده وحمزه في اللقاء يهجم وخرج علي بن أبي طالب يهابونه وتقابلوا مثل موج البحر لصلاطم وضربات منها صميم القلب يشفونه على الثلاثة قبل وما ياتم يسلم الخصم يخطي وهم ما كان يخطونه وثار الغضب في قريش من يوم سال الدم والأبطال طاحت وكل شاف بعيونه وثارت المعركة والواقف تقدم وكل نيس من اولاده ومظنونه يوم يشيب الرضيع فيه البل المبرم كاس المنايا يشلونه ويدونه ودعا الرسول الاله وقال لا نهزم ذا وقت وعدك ونصرك منك مسونه وجاوب الله حزب الله لا يهزم ولا رسوله نصره بعد تشوفونه وثبت المؤمنين بالصبر وقوى العزم وبث رعبه قد الكفار محزونه وعلى الطواري في السمع السماء يقسم وعلى الطواري في السبع السماء واقسم لا ينصر الحق رغم اللي يكيدونه في السماء الثالثة والرابعة نظم نجده وجبريل قايدها يعدونه حدوا قواهم مثيل الحيد لا تهدم داسرونه وذا راسه يجبونه حد منهم فر واحد انقرب واستسلم واحد انقتل فوق شف الخيل يعطونه وقبل الغلامين قالوا له بن عوف افهم وين باجهل لمحمد يسبونه رواهم اياه قالوا يوم اهل معلم وغاروا مغار الصقور وهم يريدونه وصوبوا كل حد من يمه يتحكم حتى سقط من سبب ضربات مازونه وجاه بن مسعود للهدين من الأقدم وحجراته ويستاهل يهينونه وهكذا من ظلم يهزم ويتندم ومن وطن الناس بالأقدام يعطونه وتحقق النصر لأهل البدع والمختم من حارب الدين جيشه ما يهابونه موادي إلا وبه ممسى ومقيلهم بالخيل والهجن والأقدام يعطونه وبالفتوحات ما تحصى معاركهم كم قصر مجرم فلا استعصى يهدونه يبون جنة بهالمخلوق يتكرم نعيم واصل ثمر الأشجار يجنونه في جنة الخلد بين الحور يتنعم 72 منهم كل مزيونه زواج واصل بنات وعاد ختم ما ليله إلا في الجنة يزفونه وتباعد الشوف بين اليوم والأقدم كانت رجاجيل يحمونه ويغلونه واليوم ما تعرف الكافر من المسلم حد يشتي والبعض منهم يبيعونه والختم صلي على من بالهدى علم محمد المصطفى يلي تحبونه علم طريق الهدى في دار بالرقم ونجاه ربه وهم طراد يبغونه في الغار من حيث يوجد به نبيع السم وابو بكر سكر الغيران من دونه حط القدم فوق خشم الغار وتألم من كثرة السم سال الدمع بعيونه سالت على خد من قد شرفه العظم والصي ودواه
والأعداء يحيطونه اثنين بالغار، وإن الله ثالثهم، يحمى نبيه ويحمى اللي يحبونه. هاجر من أرضه ومرضى جده الأقدم وأبوه وأهله ومن كانوا يربونه من أرض مكة وبيت الله ومن زمزم من أجل دين الصبر، والناس يادونه عليك صليت ما طير السماء حوم يا أشرف الخلق سعد اللي يطرونه. اللهم صل